الحمد لله، الهدف تاعي جاب فضل كاع كامل الزملاء، وين خدمنا اكسيون مليحة، وين كملتها انا فينيتها ب un but. ان شاء الله نكمل هكذا ونمد ما خير ان شاء الله لهذا الجمهور ان شاء الله. لا، les supporters دائما يكون ضغط ايجابي parce que يعاونونا. ان شاء الله حنايا نديروا اللي علينا باش نخليهم دائما يجوا يوقفوا معنا ان شاء الله. صحيح ربي.